بالأول والثاني من هالسلسلة استطلعنا سبب أهمية العلاقات بين المواطنين وبين الجهات الفاعلة بأمن الدولة مثل الشرطة أو الجيش. تعلمنا كمان أنه بالعديد من الأمكنة بمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا بتظهر حوكمة القطاع الأمني عبر نهج صارم وما بتظهر من خلال نهج أمني محوره الإنسان. ونتيجة هالشي إجمالاً بتكون مستويات الثقة بقوات الأمن منخفضة، كما أنه الفساد وسوء السلوك بالمؤسسات الأمنية هن أمر شائع. عند مواجهة الاحتجاجات أو الاضطرابات المدنية كانت الحكومات بالمنطقة عم تحمي بشكل منتظم قوات الأمن من عواقب مثل هيدا السلوك بدلاً من معالجة المشاكل الأساسية. بيستكشف تسجيل الفيديو الثاني من هيدي السلسلة الطرق المختلفة اللي ممكن عبرها أنه يتحقق هيدا الأمر. بتسجيل هيدا الفيديو بدنا نركز على كيفية إحداث التغيير. التغيير هو صعب والخبر السار هو إنه ممكن، ولكنه بيتطلب جهود مستدامة ومتعاونة مش بس من قبل الحكومات والجهات الأمنية الفاعلة، ولكن أيضاً من قبل أصحاب مصلحة الآخرين بالمجتمع مثل منظمات المجتمع المدني أو وسائل الإعلام. كل مجتمع موجود بالمنطقة هو فريد من نوعه، وما في نهج واحد لإصلاح القطاع الأمني بيناسب الجميع، لكن بكل بلد في مجموعات مختلفة من أصحاب المصلحة اللي بيحتاجوا للعمل سوا لإحداث تغيير دايم. أولاً الحكومات، أحد العوامل الرئيسية بيقضي بتعزيز الرقابة والحوكمة بالقطاع الأمني بشكل عام. فيها الحكومات تحاول تقوم بالتالي: إنشاء أو تعزيز المؤسسات المستقلة اللي بتشرف على القطاع الأمني ومحاسبة قوات الأمن على سوء السلوك. من الأمثلة على هالشي المدعين العامين والمحاكم والمحامين ووحدات التحقيق الداخلية المستقلة وأمنا المظالم ودعاوى الاستئناف ولجان الرقابة البرلمانية، ولكن أيضاً وسائل الإعلام المستقلة. اليوم الأجهزة الأمنية للأسف بتتحرك وتشتغل مش لحماية الشعب، لحماية هيدي الانتفاعات العائلية اللي بيسموها أحزاب واللي مقسم البلد بطريقة حسب مصالحها. ثانياً قوات الأمن قادرة على تجربة أساليب مثل أسلوب الشرطة المجتمعية أو الأسلوب اللي بيراعي الفروق بين الجنسين والتعامل الرقيق مع الشباب بما يتعلق بعمل الشرطة. البحث عن تبادل منتظم ومكشوف مع المجتمعات لبناء الثقة وتحسين التواصل وزيادة الشفافية. اعتماد مناهج بديلة وغير عنيفة للسيطرة على الحشود، والاستثمار بالتدريبات الإلزامية لمنع سوء السلوك مثل تكتيكات تخفيض التصعيد والتواصل والتفاعل مع المواطنين. سبب أساسي بوصول لبنان إلى مرحلة اللا دولة ولا مؤسسات ولا قانون هو الأجهزة الأمنية والوضع الأمني اللي فيه. السياحة بدها أمن، الاقتصاد بده أمن، الاستثمارات. فأنت لما يكون قطاعك الأمني مضروب كل القطاعات الباقية بتكون متأثرة بذلك. ثالثاً الجهات الفاعلة بالمجتمع المدني كوسائل الإعلام المستقلة، المنظمات غير الحكومية أو المراكز المجتمعية كمان عندها دور تأديه. لهيك يجب إشراكها بجهود الإصلاح من البداية. بتقدر المنظمات غير الحكومية وبيقدروا الصحفيين على سبيل المثال توثيق الانتهاكات وجعلها تصير معروفة عن جمهور أوسع، وببعض الأحيان بيقدموا معلوماتهم كأدلة بقضايا للمحاكم أو للمؤسسات الأخرى ذات الصلة. من خلال تسليط الضوء على سوء السلوك ممكن زيادة الوعي وتثقيف المواطنين وتوليد الضغط العام من أجل المساءلة. If security force members believe they can be held accountable for abuses, it will change behavior. They will be less likely to commit an abuse. They'll be less likely to feel like they're untouchable. أخيراً الجهات الفاعلة الدولية مثل المنظمات الإقليمية أو الدولية فيها كجهات محايدة إنها تشتغل من أجل جهود الوساطة والمصالحة أو إنها تدعم برامج التدريب وبناء القدرات لمختلف أصحاب المصلحة. فيها تغير أيضاً حسابات اللي عم يشتغلوا ضد جهود الإصلاح، مثلاً عبر جعل أشكال التعاون والتمويل الأخرى مشروطة بمعايير إصلاح القطاع الأمني. في النهاية الموضوع بجد يعتمد على القضاء. يعني مهما حاولنا لإعادة هيكلة الجهاز الأمني، إذا كان ليس هناك قضاء عنده الشجاعة والإرادة السياسية لتحريك القضايا ضد على الأقل ضد بعض أفراد الأمن، نعلم أن لن يكون هناك محاسبة شاملة، ولكن نحتاج فقط إلى 3 محاكمات ناجحة في عام، ثم العام اللي بعده 6 محاكمات ناجحة،
ويؤسس ذلك مبدأ أن هناك رقابة، أن فرض جهاز الأمن ليس فوق القانون، أن هناك ثمن للقيام بالانتهاكات. وهلأ خلونا نلقي نظرة على بعض الأمثلة الإيجابية عن الإصلاحات اللي عم بتصير بالفعل بمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. بتونس، حيث أدت تضحية البائع المتجول محمد البوعزيزي بنفسه قبل أكثر من 10 سنين إلى ما أصبح يعرف باسم الربيع العربي. مثل أنشطة مؤسسة فريدريك إيبرت، كريديف، نجيد جوادي، أمثلة أخرى عن جهود الإصلاح، تدريبات، تشريعات، برامج منظمات المجتمع المدني إلى آخره. بتونس ومن 4 سنوات بتدعم مؤسسة فريدريك إيبرت وشريكة مركز البحوث والتوثيق والإعلام حول المرأة دورة تدريبية لموظفي وزارة الداخلية حول كيفية التعامل مع النساء اللي تعرضوا للعنف. عبر البحر الأبيض المتوسط بلبنان، مثل أنشطة مؤسسة فريدريك إيبرت، معهد حقوق الإنسان ببيروت، نقابة المحامين، أمثلة أخرى عن جهود الإصلاح، الدورات التدريبية، تشريعات، برامج منظمات المجتمع المدني إلى آخره. بالأردن، مثل أنشطة مؤسسة فريدريك إيبرت، معهد غرب آسيا وشمال أفريقيا، محامون بلا حدود، أمثلة أخرى لجهود الإصلاح، الدورات التدريبية، التشريعات، برامج منظمات المجتمع المدني إلى آخره. ممكن أنه تكون هيك جهود بمثابة نقاط انطلاق مهمة لإصلاحات إضافية، كما أنها بتوفر دروس قيمة ومستخلصة لسياقات أخرى. مرة أخرى، التغيير صعب لكنه ممكن. لتكون جهود إصلاح القطاع الأمني ببلد ما فعالة، لازم تبدأ بتغيير النهج الصارم اللي بيقوم على القانون والنظام وعلى فهم السلام العامة المرتكز على الإنسان. إذا نجحت، بتكون هالإصلاحات خلقت ثقة متبادلة وخلت مجتمعاتها بنهاية المطاف أكثر سلام وازدهار. لتعرفوا المزيد عن حوكمة القطاع الأمني وعن إصلاحاته بمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، فيكن تراجعوا الفيديو الأول والفيديو الثاني من هيدي السلسلة، أو تتفضلوا بزيارة الموقع mina.fes.de.